Parce que هو ينظر من الاخر، هو ما تحرك نفسه يا اخو، من الاخر تحرك نفسه. اذا ما تحركتش نفسك يا محمد، روح شوف هذوك الطب الاعشاب وكذا اليوم يديرون publicité، غير روح شوفهم، غير روح تجي على روحك. الانتصاب. إيه، روح شوف طب الاعشاب وهذاك الحشيش الموريطاني والعفايس هذو، اجري على روحك. حشيش موريطاني. يا اخي يدير واحد العفايس حتى ندوخ، زيت الحلزون، اقسم بالله انت حتى تقول يا قسام هذو علاش لقاو هذو، علاش راح يحوسوا زيت الحلزون؟ والله العظيم قول روح يجري على روحه هذاك اللي ماش ده. هو شوف انا جاب لي ربي شايب، mais بصح والله غير دارهم له ربي تقول تاع كيكي، ايه كيكي do you love me، هذاك تلقاه في الحومه تاعو يدير هكذا، اقسم بالله كيكي. والله غير بيناتنا. Do you love me. بيناتنا. زعما انا شغل الحاجة اللي قلقتني شريكي، c'est que هاد العفسة ولات ممنهجه يعقوب، كاين des programmes ما راهم يصراو باش زعما يبينوا هذاك الانسان باللي كي يودي دير عفسه grave يزعكوه من الخدمة، زعكوه يعقوب. لا، لا. كاين عباد يعقوب. كاين عباد شوف قاسوا دراري من الاخر يتبعوا الدر في الجامع، هاي باش نقولها لكم صرات هذه في l'Algérie، صرات يتبعوا دراري في الجامع. يا خوتي نهضروا الصح، قريناها في ال journal وشفناها وسمعناها وكذا وكذا خوتي. واحد ما في يا خو. Mais هذا يتحبسوا من الخدمة، انسان زوالي jeune، بالك باش حكم ال poste هذاك، بالك باش حكم ال poste هذاك، بالك فرح وراح ليماه ودا ال cadeau، يا اما انا حكمت خدمة، يا اما انا راح نولي نقري، راح نولي نرفدك، راح ما باليش راح نتزوج، راح ندير دار، راح تحاوزوا من الخدمة. رجله كان رجله ما تحاوزوش، راك تعرف حاله les jeunes، كان رجله ما تحاوزوش. Bon انا راني jeune خدام لاباس عليا، لاباس عليا في الشباب كاع، فهمني، نعقب على showroom تاع كرارس نقدر نشري تبان لي هكا نشري. Mais عانيت انا يعني، قريت في الجامعة وتميزرت، وكما يقولوا كنت نروح ب 20 mille للجامعة، نروح ب 20 mille للجامعة. ايه وش نشري؟ نشري بها وحده فريدون، نشري بها زوج قواره، نشري بها شكاره شمه ونعطيها الجامعة نقرا، راني ندير في هذاك فريدون، يخلصوا السكر نطيشو، يخلصوا السكر نطيشو. ايه ومن بعد جاهدنا، واحد ما يكذبش، ال jeune الجزائري جاهد. هذاك بالك تاع قرا شارع هكذا، تعب عقيدة كذا. إيه تعب ولا قرا الدين، ايه قرا مسكين، ايه واعر. دار concours. تبع انا قريت droit، انا عندي master deux droit، قانون باين كذا، الشريعة ما يلزمش تغلط محمد، قانون تغلط باش تقرا شريعة دير في بالك باللي ما يلزمش تغلط، لقات حاجة تاع ربي، انت راك تقرا في حاجة تاع ربي، ماشي واحد تقول له المادة 200 كيما انا نقولها المادة 200 وكذا وكذا، تقول كذا وكذا، mais بصح ما تقولش انا الايه الفلانية من سورة البقرة تقولها ال عمران وتقولها تفسرها هكذا ولا تفسرها هكذا، حرام عليك. Exact. حرام عليك، شكون راك تقرا maths؟ هذاك الانسان راه جاهد باش يوصل، او جاهد باش يوصل، تجي تحاوزوه علاش؟ يا تحاوزوه على بالك تبلاه، معليش تبلاها jeune وتبلاه هذيك الشيخه، ديك الشيخه ليلة في هذيك تبلاها سيدي، يا سيدي سطروها انتوما، سطروها ما يتبلاوها لكمش. ايه الحق الحق، لا لا اسمح لي. اصبرها خويا، اصبرها اصبرها خويا، تجي هكذا تجي هكذا تقول لي ما نتبلاها نتبلاها، ايه avec plaisir نتبلاها، ونزيد نرفد يدي، شكون تبلاها مثلا؟ انا علاش نقول لهم انا؟ Parce que الحق نقول الصح ما نكذبش، انا تبلاها هو ونستعرف به يا خويا الامام يا الشيخ تاع l'école، دي تلقاها attaque ما ترحمش، لا غالب attaque. ما تخرجش l'extrême، شوف ربي ما امرك تسطر حتى واحد. معليش لا. اسمح لي. يا خويا يا خويا يا خويا حافظوا صاحبي، صح نخرجوا برا، تقدر تخرج برا مع امك؟ لا لا. انا يما وليت نرفدها في الطوموبيل ونعمل كيفاش نمشي بها vitesse باش تشوف واحد الصوالح برا، تشوف واحد الصوالح برا عار بزاف، والو niveau zéro. ما تماكلين الصاروخ وهكذا حل فمها طالقه روحها كذا. les jeunes هذوك هكذا داير هذيك الشوشه هكذا لابس لاكوس وكذا معاك عمري كذا. خلونا خلاص راح الرجال راح نخلص. انا catégorie في الانقراض وغيرتني عمري راح ننقرضوا. ايه هذا افهموها هكذا باللي حنايا ال catégorie راح ننقرضوا ورانا نحاموا على روحنا. هذا ما كان وربي الستار. شفتوا هذاك اسمه الماموت انقرض صرا له كيما حنا، راه حكايته حكاية الماموت هذاك 2000 سنة قبل الميلاد كيما حنا راح ننقرضوا. يا ناس نفضوا الغبار. قال كي تشوفوا عفسه اهضروا، النهي عن المنكر حاجة مليحة. اقسم بالله لا سيد تظلم ولا غير تظلم، اقسم بالله غير حنا نقارضوا في طريق الانقراض. الرجولة حنايا راح خلاص. انا غايتني عمري بقينا شوية هكذا نتلاقى مع واحد، تعرف كي نتلاقى مع واحد كيما انا نحب ندصر يا حبيبي راك مليح، نعنقو هكذا نواسيلو حبيبي يا صاحبي خلاص. مركتوها مركتوها. ايه هذه هي. انا حبيت نهضر على هذاك الشيخ. يا شيخ انت والله غير ظهرت ما شاء الله، ياك ظهر ما شاء الله، ايوه ظهر ما شاء الله. بريساوه بواحد les questions هكذا شغل même هو عباك كي تدخل plateau la première fois كاين بزاف عباد ما يعرفوهاش، عباك بدات تجيك bizarre شغل راك في صاله ما في شغل تجيك bizarre. انا نقولها لكم دخلت البلاطو انايا وداوني تاع l'école، داوني هذيك ظاهره اثنين كان يعرف يرسم، كنت نعرف نديسيني. داوني كي دخلت البلاطو شغل تشوكيت يا خو شوف les caméras ضواوي كذا هادوك قاعدين تماك نوجدوا oui كارطونه منا مسكين هو بالك صارت له هكذاك، صارت له هكذاك. دخل بالك شغل بانت له bizarre شغل داخل كاع ما حبش يشوف بنات. قالوا ما هذاك قالوا ايه ما يشوف، ما حقه ما يشوفش متبرجات. عرفتني انا، عرفتني انا نكوموندي حرية شخصية. ما تجيبليش العريانات كي عرفتني، ما تجيبلي عرفتني انا ولا عرفت العريانات تاع الجامعة. كاين عريانات هم يجوا من الجامعة، تخرج من الجامعة في الليل، شوف اللي تخرج من الجامعة في الليل ويجوكم من البلاطو هكذا خو من الاخر. ايه يخرجوا من الجامعة في الليل، ايه قال لهم جامعيات، واش من الجامعيات اللي تجيك من البلاطو في الليل؟ يرحم بابك يجوا في الليل ويجوا كذا ويجوكم من الجامعة، بعدوها مواليها تقرا ماشي تروح للبلاطو من الاخر. ما تجيكمش. لو كان عندها بويها راجل يقول لها ما تروحيش ربك وين تروحي التلفزيون حابة تباني واش. انا بنتي تقول لي روح بالك نحضر حصة. نعم نحضر بنتي لا قدر الله بالك تطيح عندي بنتي، ايه تطيح عندي بنتي. يا خويا هذه دنيا، عندنا نسانا، عندنا بناتنا، عندنا كذا، عندنا خياتنا، عندنا طفله واعرة صح، طفله واعرة واحد ما يكذبش، طفله واعرة. تقولي par exemple نروح للبلاطو تاع حصة تاع هذيك comment وشنو c'est sérieux. حرقت الدراسة تاعها غير روح اكشم سخان، اكشم سخان. دخلي واش مقسم شنو من البلاطو هذا، واش دخلي ونعيط لك. même هي بعيدة على دارهم في الجامعة وكذا وكذا. اسمعي وراكي كيف البلاطو، هاني جاي لجدك، هاني جاي لجدك. نعم باك نكراز هناك نكون في التروطوار ونضرب بالله. ايه criminel هكذا نحلها فما في التروطوار هكذا في الدرجة تاع التروطوار هذيك ونضربها له. عبا كيفاش هذه طرطق تروح لي للبلاطو عند واحد داير l'image يهدروا التحرش وما تحرش، يروحوا اخطوا قسامنا، اخطونا ما نزيد ان شاء الله يا ربي. نحي هذيك la chaîne الشروق انا حنحيها، نحيها يا خويا، ما نشوف ما يوجعني قلبي، نسمع من عندكم، نسمع من الانترنت. ايه نسمع من عندكم يا صاحبي. الشيخ هذاك مسكين والله غير حقروه الزوالي، اقسم بالله غير حقروه. وهذاك مرخص هذاك اقسم بالله غير لو كان جا les hommes اقسم بالله ما يبيجيش ب les questions. يا سيدي طرح له les questions عادي، يجي حيادي يا سيدي، يجي حيادي معاه. bien sûr ما يكونش. شوف un animateur ما لقش يكون حيادي، يكون حيادي. نكون انايا par exemple مع هذيك الطفلة نسقسيه les questions، bon تحب دير بلاطو، زيد جيب لي الطفلة هذيك اللي قالوا له تحرش بها، شوف كيف جاتك لابسه. لا سقسيها بلا même méthode اللي سقسيت شيخ. لا ما يقدرش. يقولها oh t'es jolie، t'es كذا t'es كذا، يحلب. ايه راح يقول اسمع يخلونا يروح يحلبها، ومن بعد من مور اسمه oh t'es jolie عمري، c'est super، c'est super. يا الجهاله، اقسم بالله غير الجهالة هادو هلكونا هلكونا. وديرنا batterie، اصبر نجيب ال chargeur مليح. ايوب ايوب خلوها. خليها ترولي. خلوها ال live ترولي جماعه، خلوا ال live ترولي ولا نروحوا، batterie راهي faible. اذا حبيتوا نجيب نبرونشي la rallonge نكملوا ال live ولا نروحوا. هيا. شوفوا les commentaires. شوفوا les commentaires. يا انا خوه كاين rappeur قوه، يوبي محفف، انتي jolie. اضحك اضحك اصحك كتجلطي، اضحك. نروحوا، قولوا لنا نكملوا ولا نروحوا؟ ريح خليها. برونشي. برونشي خلي ترولي. ها الخاوة وراسكم غير راني هنا، دوك نقلع تريكو نجيب ال débardeur ونركب la rallonge. اليوم القليع للصباح. débardeur شنو؟ نركب لك ال chargeur ويكون نصرف مع خاوتنا. ما يحكمش هاك التليفون. كمش اللي شوية على rallonge صح، ريقل هكذا مليح. شي وهبر. ايه bon خاوتي السلام عليكم. اسمعوا الكاميرا اليوبي باش يبان سوبر يوبي سوبر ماريو تاعنا. ايه كنا قلت لك شوف يا يعقوب والله غير انا كيف نشوف الناس تاع مراست خويا، والله غير شوف من الحداده للحداده les Algériens كاع مربين، واحد ما يكذب عليكم les Algériens كاع forts. والله غير تلقى يقول لك بلاصة وبلاصه هذيك وبلاصه كذا، والله غير les Algériens كاع forts من الاخر للاخر، من الجول للجول. تروح لتبسة fort، تروح لتمرست fort، تروح لأدرار fort، تروح للجلفة fort، تروح لتيزي وزو fort، تروح لعين تموشنت fort، تروح لا وهران العاصمة خاوتي. اللي زوراني شوف وهران العاصمة، تحيا لوهرنا ناس ملاح. والله ناس ملاح، même c'est des bons vivants les Oranais. ولاد الصالح يا صاحبي، بويا راه راقد. نجيبو ال live شيخ، نجيبو لكم الصالح ال live تتخلط الرود القريع. هيا سي جي كارل جونسون هم يقولوا لك تاجيتي على سي جي ما تبالوش. علينا. المهم خاوتي، المهم هذاك الشيخ والله غير شوفوا وين تلقاو la photo تاع هذاك جلطي بليس سوبر جلطي تاع سوبر جلطي هذاك، ماشي عبد الرحمن جلطي خلاص. لا ماشي جلطي عبد الرحمن. لا عبد الرحمن جلطي كما يقولوا سميهولي chanteur محترم وكذا وكذا، كان في وقته وهذيك هي وكذا. mais هذاك c'est super جلطي قرموده والو، يسيح عليه الماء ويهبط والو والو والو. هذا قال لك علاش ما جبتش تيبازا؟ يا تيبازا خلي حيا الله ولا تيبازا وجويه البلج ملهي وكذا وكذا، راني نضل تماك نضل تماك. المهم خاوتي هذاك والله غير حبيت، والله غير غاصني عمري عم بالك البارح رقدت في الفراش هكذا، لو البارح صار البارح ايه والله غير رقدت هكذا في الفراش، نقول يا ربي واش راه صاري في بلادنا. صح هكذا صح مسكين. قال شوف شريكي نعطيك واحد العفسة اللي ندم déjà سطيف سطيف زديف خويا بليده روح هيا دوك. ايه هاي والله الشيخ نانو لايت، والله غير هذا حبيبي صح الشيخ نانو لايت يتيري على عديانو بال تاعو هذاك تيري يحزق على عديانو هذاك. ايه ورقله روح زيدو. الخضاريه تاعنا خويا، الخضاريه ايه الخضاريه تاعنا الكريريش وكذا، وخلونا صاحبي سيرج بيكي قنطار مسيله بسكره كاع راهم هنا شري الغواط. الغواط شوف الغواط والغواط والجلفه. غدوه عندي طريق التيارت، غدوه نجيكم يا ناس تيارت، القبة ولا بروفال راك تعرف العزيز مسيله. ها الباتنيه. باتنا دايرين حالا. اصحاب البارود شواكر. شواكر الباتنيه. شوفوا طحت مع واحد باتني نحكي لكم هذه. كنت نخدم، كنت صغير نهضر la langue، انا نهضر les langues كذا منا داوني négocier par internet. لحقتني دفعت واحد العفسة في الانترنت، لحقتني واسمو، لحقتني appel téléphone كذا، حطيت ال CV تاعي بلي نهضر les langues كذا كذا. عيط لي واحد من باتنا قال لي خويا تهضر les langues؟ ايه. قلت له ايه. قال لي ودي جيت négocier لي مع واحد ما نعرفش نهضر l'anglais. قلت له ايه عين الدفله حبيبي. قلت لك من بعد رحت négocier له، جاب واحد الجماعة كساتم مريقلين طب طب، هو يهضر وانا نهضر، هذاك يقول سوما وانا نضرب تيبتي هذيك اسمه، نقولوا او قال كذا، هذاك اللي مخيطها معاه وهذاك اللي مخيطها معاه. طب المهم داو trois conteneurs جماعة تاع سلعه هيك، داوهم زلاوهم في الدراهم، زلاوهم زلاو الباتنيه، زلاو الباتنيه في الدراهم. قال لي الباتنيه هذاك est-ce que تعرفهم، est-ce que عندك les coordonnées، est-ce que ما gardيت، est-ce que كذا كذا. قلت له ايه gardيت. السيد اللي شرى عليه هو تاني زلاوه في الفيتنام، زلاوه في الفيتنام راح يجري. قلت له يا خويا، قلت له اذا معليش ترجعوا دراهم للجماعة. قال لك والله غير معولين نرجعوا. كي رجعوا دراهم شحال عطاني الباتني هذا؟ عطاني 150 مليون. هكذا رجله. عطاني 150 مليون. قال لي خويا، قال لي انت هذا هو حقك. كان رجله. ايه باتني ايه. قال لي اماك ما امنتش، انا ما كان عندي والو يا ربي négocier كش ما ندي 20 ولا 15 ولا. عطاني دراهم هكذا. المهم تماك عرفت بلي الباتنيه ما زعامة اخو، طيح مع انسان كيما هذاك، طيح مع ايه بجاية 06 نسابنا البرج 34 خويا السيميات يا خويا في الطريق ماكلين كذا شرفاوه شرفاوه. عاود من الاول يا خويا، عيط لي في التليفون غنعاود نحكيها لك. نحكيها لك اش نهار والله نحكيها لك. dédicace فاميلة العلالي ايوا 42 تيبازا تيزي وزو. تيزي تاوعنا تيزي بيناتنا حيط بك جبل لك برج منايل حالم chronique والله غير تاوعنا ربي يحفظو حالم ناس ملاح. زوج شريف راهم جاو الحمد لله حسام خرج سكيك دابا انتيا 24 بليده 24 بليده ايوا. المهم خاوتي تماك عرفت الباتنيه هذوك، ومن بعد بديت نخدم ندير ال commerce انايا كذا l'import export، درت ال registre من ولا يعطيني السلعة بلا دراهم. هذا الباتني الله يرحمه نسميه اسمو ماشي عمي بوزيد الاخر سميه لي كاين بوزيد هو يا ولد الجيري مشتاق للغرب غير ما خلات كتبوا لي كاع. انا ما نعرفهمش الولايات، نعرفهم اصاحبي. مستغانم هذا ما jamais قالوا مستغانم. مستغانم قلت لها مستغانم. سلامان وبرد الحال. اسمع انا bon شغل كيما نقولوا l'équipe والله غير شفيت لخويا شريك ما كنتش نشوفه فاهم. تميزرت ينوض 4 تاع الصباح، تميزرت الصواد يدخل في الليل كاع يرقد 3 4 سوايع يعاود ينوض. عاود نوض نهمل لك واحد 4 سنين وانا هامل واش نخدم اخوتي الدمية الحبسة ما كانش. ومن بعد عم بالكم واش يصرى لكم؟ يصرى لكم واحد العفسة اللي ما تصوروهاش، ما كنتش نستناها، اللي هي والله يا خوتي عقبت على showroom تاع كرارس قارية مرسيدس واودي، والله خزرت ربي هكذا وندخل نشري، سما قلت هذه نروح نشريها. وشن بالخدمة ماشي ترقد او الجزائر ما عطاتني والو. واش تعطيك الجزائر رحم بابك؟ واش راك حاب تعطي الجزائر؟ ما تمدش، الجزائر يسرقوا منها. الجزائر ما تمدش، ما كاش اللي تمد. وتحيا بنغلاديش في هذيك الرقده. ايوا تحيا بنغلاديش. نخدم l'import export، تاجر. نخدم التصدير. نخدم التصدير والاستيراد، فهمتوني؟ ودمير خاوتي دمير، ما تفشلش يا خويا، بدا دير registre، بدا وين نلقاو زيت، ايه زيت الحلزون، تلقى زيت الوزن والجربوع وكلش كلش. الحلزون راح تغيب، الحلزون ساهل. وتحيا بنغلاديش من القول للقول، من ال trou لل trou، تدخل من trou تخرج من trou، فيها غير حفر. عندي صاحبي من بنغلاديش. بنغلاديش تاع صح؟ من بنغلاديش، ماشي مروكي. مراركا عندي صحابي مراركا، رحت ليهم الكازا، واقسم بالله غير ناس ملاح، ناس ملاحة، ماشي كيفاش تهلاو فيا، كيفاش استناوني. مراركا ماشي، ما نكذبش، صح ماهوش عاجبني الحال على الجزائر وكيفاش يديروا الجزائر، كيفاش يعاملوا الجزائر وكذا، ماهوش عاجبني الحال، بلادي غير عليها. Mais رحت للمروك en 2018، le 5 نوفمبر 2018، شهر رمضان. لحقت بلا bagage والو، لحقت bagage تاعي ما وصلش، قالت لي 400 اورو كنت حاطها في الجيب، والباقي كنت حاطهم في واحد الجيب في واحد السروال داخل ال bagage. 400 اورو، عباك 400 اورو ما دير والو، زعما تحب تروح ماشي vacances، تروح تخدمه، mais 400 اورو باش تروح انت لعيبات classé وكذا وكذا، تروح تبات لهم في مرقد، تبات في اوتيل خويا، تبات في اوتيل الله الله وكذا وكذا، وتخرج الصباح يجيك الطاكسي يستناك وتروح ليهم الشركة وشغل تروح présentable. ولا غير لقيت هذوك المراركه، لقيت وحده واسمها سناء، سناء هي مواليها بجاويين، امها بجاويه وبويها مغربي، عندهم اوتيل في كازا، عندهم اوتيل في كازا. الاوتيل هذاك اللي دخلت بيت فيه، اوتيل شغل ضعيف، trois étoiles، شغل chambre مطرطره، فيه ملهى، هو اصلا ملهى ماشي اوتيل. بتماك وسناوني، جاو عباد سناوني بطونوبيلات. كان هذا وسمو سميهولي عادل، عادل الله يذكره بالخير، عادل مروكي. والله فيك. ماشي مو جزائرية، مو جزائرية. ما كاع مخلطين. مخلطين يا خو، مخلطين كاع. انا كنت سهران، جا واحد قال لي يا خويا، قال لي جزائري، كنت مليح في ال comptoir، خاطر كنت غير يا chanteur، اروح زيد جيب هذه الاغنية، اروح زيد جيب هذه الاغنية، تحية الجزائر، تحية الجزائر. المهم درت العروض هذيك الليلة 400 اورو هذيك طبقتها، ال retour ما كانش، باش زعما قال لك بطاكسي ونجي ما كانش. هي وهادي هادي هادي كاع سرحوا بيا بلي جزائري في كازا. المهم جا ليا واحد قال لي يا خويا، قال لي والله غير انا جزائري، هاو اصلي جزائري وسير عين بسام. يا واحد قاشينا خويا، قاشينا تاوعنا عين بسام. توحشت يوبي تقلق، يوبي اليوم راهو calme، يوبي راه يضحك اليوم، راه مع خوه الكبير، ما يلزمش يتواسى، لازم يريح عاقل. اليوم في ال live تاع يوبي جيتكم معنا يا اخي، معليش خاوتي. بانت له هكا يدير live معنا. قلت له ايه علاش جيت نهضر، والله غير حبيت نبان غير على جلت هذاك الشيخ، راهم يطاقونا في الدين يا ناس. دوكا دخلت لكم في المروك وكذا، وعندي حبابي، وحكينا على سيد الحلاز وحكينا على كلش. علاش جيت نهضر، والله غير حبيت نبان غير على جلت هذاك الشيخ، راهم يطاقونا في الدين يا ناس. دوكا دخلت لكم في المروك وكذا، وعندي حبابي، وحكينا على سيد الحلاز وحكينا على كلش.